ايه ده ايه ده، نازل على السلم ده ولا ايه؟ بس ايه يا ابني ده، ايه يا ابن الحلاوه دي، ايه يا ابن الجمال ده، اتمخطر يا حلوه اتمخطر. نزلتك بتقول حاجات كتير، حاجات كتير يا جماعه، وبصيت بتقول حاجات كتير. شكلك فاهم يا نص، شكلك فاهم يا ابني. واحب اهو اللي كان واقف في البلكونه واللي كان بيعمل كوبايه شاي ان مصطفى دلوقتي قدام الملعب، قدام الملعب. ونبدا ماتش يلا مع حته من استعاد المهارات، ونبدا يلا على واحده ونص، وكله يشوف ويبص. ايه ده يا حريدي ده، ايه يا حريدي ده، ايه يا برجاوي، ايه يا استوديو، الراجل ده بيلعب مين كده يا جماعه؟ مش معقول مش معقول، ده الضحك يا ما هيتوب. ايه ده مش معقول، ده ماتش واحد مشلول، بس عجبنا هو والله انه فاكر الجول بعد العرض مش قبله. يا خسارة يا جماعة، الراجل ده لعيب لعيب وفكير فكير يا جماعة، مش معقول. شايف نفسك انت هتلعب؟ طبعا يا شايف. Thank you.